السلام عليكم les DZ، كي راكم دايرين؟ توفيق، قول لهم السلام عليكم les DZ. السلام عليكم les DZ. السلام عليكم les DZ. انا مع l'immigré. قول لهم اي اي اسناني، اي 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 اسناني. كي راكم دايرين les DZ؟ J'espère راكم غايه. رانا في المدينة المنوره، خاطر كاع الناس اللي عم متوحشين المدينه. رانا غاديين انا وصاحبي، غاديين كاش ما نشرو صويحات. يا توفيق قول. رانا غاديين نطلعو البلاد، بالك نطلعو القرابه. المهم دوك نبارطاجيو معاكم، تمشي شوية ونفيلموكم معانا. كل ما نديرو انا حاجة ولا نفيلموكم معانا، نقص كل ما نكونوا في quartier واحد اخر نفيلموكم شوية. روح زيد وين. وخي رانا في طريق كلاب. شامية زلابية. رانا وصلنا لمطار. توفيق راه ضربها بصقرة. انا قلت لك ضربها بصقرة. يضرب فيها كونديا شوكو. باردة خيي، باردة عرقانة. نقطعوه؟ اصبر. كلكو كلكو قال لك نقطعو نتمشوا في الجنينة. كلكو كاينه واحد البلاصة نكونو نتمشوا انا ويا par exemple في طريق تلياغ ولا ما يبغيش les petites ruelles هادو، يبغي غير طريق كبيرة كي l'auto. كي نجبدها نقولها ندورو هاك يقعد يجبد لي في يدي، هي نقولها كلكو كلكو يقعد يضحك. اصبر انا دايرين كلكو كلكو. كلب قدي عندك. شوف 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 كلب، شوف شوف شوف، روح شوف واش كلب، روح شوف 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 شوف، روح روح شوف. هاو هاو شتا؟ لا لا بارد. ابا يشرب لك كونديا تاعك. يخاصنا غير واحد لا حافظك لايكا. وبكري كان عندنا عندك راه تبع فيه، شتا باغي تشرب لك كونديا تاعك عندك. الله يحفظك. حنا الكلاب كاع نسموهم اسماوات شابين، لايكا، ديانا، ريكس، زيد، بوبي. اش كنت باغي نحكي لكم؟ واحد الظاهرة ثاني روماركيتها والله العلي العظيم. راني جاي دوك تمشي، راني مع طريق تلاع، شوف كل عند كل كاع كل باب تاع حانوت كيما نقولوا حنايا كاينه مرا مريحه، سوا مع ولدها سوا وحدها. انا ما غاديش نريحو خويا هنا في السمش توفيق، نمشي شوية ونريحو. N'importe quel حانوت اللي تفوتي عليه، انا نعطيك غير مثال غير هنا في طريق تلاغ، كاع طريق تلاغ كاع الحوانيت عند البيبان اللي كانوا واحد الوقت هادوك c'était des Africains يريحوا يطلبوا كاع، هادو c'est pas des Africains، هادو c'est des Algériens. و 80% نقدر نقول لك كاع نسا بولاتهم مريحين ويطلبوا. صافي يديروا الفقر راه بزاف في بلادنا دروك. زعما هادي شفتها بعيني، هادي راني ظاهره راني مروماركيها، و normalement نتوما تاني تكونوا شايفين نحكي اللي راهم معانا هنا في البلاد. الناس راها خدامه، حنا خدامه ورانا في كيما قال لك رانا يقولوا لها هذيك الهشه خدامه، حنا رانا في الهشه. الله يجيب ساعة تاع خير. هذا هو وراه. اروح توفيق اروح. 300 تاع من هذو حبة بنات. يا سالم راني جاي خايف. غالي. توفيق توفيق اروح هنا. شحال والله 300 راه دايرة. اروح الناس. لا لا لا. سليم. دو وحده فراس. صاي درت بانان ولا ما درت؟ ليها. واه. طيب. بانان. يروح خويا يروح. السلام عليكم. تعاونك خي. شحال راه البنان خي؟ ها؟ 30. اروح. 30 في البنان. alors يحسبوا كاين اللي يحسب كاين اللي يحسب في ال marché تاع البلاد يحسب يبيعوا غالي، راك سمعتوا في ال marché لقيته 28000 و 29000، وهذا تاع كراريس تاع برا شحال قال لي؟ قال لي 30000. دوك نزيدو تمشي شوية قدام لل marché تاع البلاد ونسمعوا شحال البنان. صحاب الكراريس يبيعوا غالي على حساب الحوانيت، يبيعوا غالي على حساب سوق الفلاح. كاين اللي يقول لك صحاب السوق الفلاح يشرو غير صحاب الدراهم يشرو من تما. ماشي هذيك الطريق شوية. يقول لك صحاب سوق الفلاح يبيعوا غالي. انا سوق نشري، ما نقول لك حاجة، نشري سوق الفلاح حيه نقية وشابه وما كاش، ما يبيعلكش الخامج، ما يبيعلكش. اما par exemple les fraises ماشي اليوم ياك خاطر شريتهم على واحد في هكا كروسه برا من فوق تشوفهم normal. علاش ديت barquette تاع plastique transparente باش نشوف كي داير من تحت، من فوق normal من تحت كاع خامج. دوك نولو لسوق الفلاح. شحال بنات؟ 29. نزل لي هذه. 25500. Très bien. توفيق هاي الشيخ توفيق. هذا 65 وهذا 55. وزايا nature sacrée في رمضان. راني نحوس على داك الطون اللي فيش الزيت. L'huile végétale. شوفوا السوبرات اخرى. السلام عليكم. شوفوا لا عندها اكتيفيا. صح. هذا normal. عندي هاي mousse au chocolat ولدي، mousse au chocolat. ندو هذا كابومبير جديد، هذا شوف هذا président. هي روح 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 روح. 42 13. عطيها زبوتها، عطيها. Bon شفتوا la différence تاع les prix. هذوك صحاب الكراريس يبيعوا غالي على صحاب الحوانيت، alors que صحاب الحوانيت عندهم les charges، لا كان كاري عندها كريه يخلص الضوء ويبيع moins cher على راه اللي داير كروسه برا. حنا قالت عندنا ديك العقلية، la mentalité تاع les Algériens، يقول لك لا هادو تاع كراريس اللي يبيعوا برا يبيعوا moins cher. هي c'est le contraire، هي 1000 فرنك تاع différence ولا 2000 كيما شفتوا، هما يبيعوا 30000 برا وفي الحوانيت يبيعوا 28000 و 29000. وكون زدت زعما درت بغيت نزيد نكسر راسي نزيد ندور شوية برك نقعد نشريه حتى نلقاه حتى 27000. هذه غير باش الانسان يشوف la différence. انا ما عندي حتى حاجة contre هادو اللي يبيعوا برا، الله يسهل عليهم. شتاوا ديك الحشوه هذيك 1000 فرنك منا 2000 منا تلقى روحك خارج فيه، والدراهم زيد الدراهم ما يديروا والو، parce que سوق الفلاح تاع البلاد بزاف تاع الناس غالطه، يقول لك لا يبيعوا غالي، سوق الفلاح يبيعوا غالي في البلاد. هذاك سوق الفلاح تاع صحاب الدراهم، صحاب الدراهم يجوا يشرو من تما، alors que c'est pas vrai. سوق الفلاح تاع البلاد كي تدخل تلقى كلشي مستف غاية، النقاوه سواء الخضر ولا الفواكه مستيكين bien نقيين، تدي حيه نقية. كي تكون حيه نقية ما نزيد 1000 فرنك ولا 2000 كما قال لك avec plaisir، المهم تكون حيه نقية وماشي خامجه من تحت ما فيهاش تخيديس. المهم رانا غاديين انا توفيق ورانا غاديين توفيق. يا سينا الشامية شتي حسن سينا، غادي نعاودو نولو ولا خليتها من بعد، خليتها من بعد، خلينا نشوفو نشرو مريها ونشرو مخيصون ولا سايعينا. طلعوا للدار عند ميمه لبوانتو، ريحوا شوية عند ميمه، صلوا العصر يا توفيق، ايوا نعطوها للدار. Bon هذه يا خوتنا la vidéo تاع اليوم ما فيهاش بزاف، فيها دقيقة وزوج دقائق والفيديو مقطعه وكلش، غادي ن essayer نمونطيها. Donc هذه هي خوتنا، دمتم في رعاية الله وحفظه وصحة فطوركم. وهذه هي توفيق، تقول لهم كلمة اخيرة، قول لهم كلمة اخيرة، قول لهم bye bye، bonne nuit، قول لهم bonne nuit، bonne nuit. ما بغاش يهضر صايد سنة، هو تانيك لسانه خرج. هيا bye bye.